السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا جماعة الحمد لله رب العالمين، كانت الليلة صعبة علينا جدا جدا جدا، طول الليل والقصف شغال. احنا تأملنا الحرب تخلص، قلنا ابصر ايش فيه، والحمد لله رب العالمين احنا بخير ومنيحين. ايش في طول الليل يا كنان؟ ايش طول الليل فيه؟ ايش طول الليل سمعت يا تيتا؟ فلافل. ييه عقله الفلافل. سوا. كيف القصف؟ ها هاي كمان قصف. كمان قصف. وخفتي من مين طول الليل؟ من مين خفتي؟ من مين خفتي يا كنان؟ يهود. يهود. اليهود يا زلمة. حتى الصغير صار يعرف اليهود. كيف يا زينة كان القصف الليلة؟ لغز. والله العظيم كان القصف يعني يا جماعة مش طبيعي، مش طبيعي، مش طبيعي. حتى احنا حسبنا انه خلص بدها تنتهي الحرب يعني، عشان هيك طبعا احنا بنخاف لما بيقولوا في هدنة، عشان اخر وقت بصيروا يقصفوا هيك عشوائي. والحمد لله رب العالمين، يعني مش حتى لحتى الان مش عارفين وين هذا القصف. احنا اللي كان طول الليل شغال من الساعة 2 لل4 كان. وهي كنان، حتى كنان صحي على صوت القصف بالليل ونام، رجع صح يا تيتا؟ ايش مالك يا تيتا؟ مال الجوال زين اخذته؟ طب وين بدك تروح؟ ماما. احكي لهم اشتركوا بالقناة واعملوا like هيك، يلا اعمل بايدك، يلا اعملوا like، يلا اعمل like، اعمل like كنان، يلا اعمل للمتابعين هيك، يلا اعمل. ليش يا روحي بتكيشي؟ طب ليه؟ قولهم بحبكم. طب اعطيهم بوسة. مالك؟ طب استنى، مالك زعلان؟ ايه؟ القصف بقول. يا حرام، زعلانة من القصف؟ يا حرام. احكي يا رب تخلص الحرب قول يا يا تيتا. رب، قول يا خلاص. رب، بس قول لي. الصغار يا جماعة بخافوا. كنان بتخاف من القصف يا تيتا؟ خلص خلص يا عمري، خلص حبيبي انت. مالها ماما؟ مالها؟ ايش اعمل لك تاكل؟ ايش بدك تفطر؟ شعرية. يا وردة علي زمان مغلاها. بتوحم بقول لها شعرية شعرية. شعرية يا ماما، شعرية يا روحي. فا فا خلاص خلاص، صرت اقرب حد يقولها قدامه. حبة حبة حبة. طبعا كان مبسوط لانه بده ياكل جبنة مثلثات. فيش عندنا شعرية، حنطعميه جبنة مثلثات، هو بحب جبنة المثلثات، صح يا كنان؟ افتح له. ايش هذا اسمها يا كنان؟ جبنة ايش؟ جبنة ايش؟ ثلاثة. مثلثة. مثلثة. قلت بدي افتح له اياها. تاخذ واحدة ولا تنتين يا كنان؟ تنتين. لا واحدة. بعد ما تاكل واحدة من طعمك الثانية، صح؟ يلا ايش بدك تحكي؟ بسم الله. طيب شو؟ هاتي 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 اشوف. هاتي يلا خذ يا تيتا واحدة. يلا افتح يا زينة إله، خلي زينة تفتحها يا تيتا. دي اخت الثانية. ايوه. طبعا يا جماعة اللي وصل لهذا المشهد من الفيديو حط لنا like واشتراك للقناة، عشان أنا قناتي تكبر وبهمني التعليقات. بحب لما انتوا بتعلقوا وأنا كل التعليقات برد عليها. حطوا لنا like كبير لهذا الفيديو عشان نوصل صوتنا. سمعش بقول لك؟ ليش بتحبوش؟ حسابه بحب المثلثات. ليش يا تيتا؟ بده يروح يفتح. لا بحبه، لا بحبه. خلص خلص شيلي العلبة من قدامه، شيلي. يلا كلها عشان افتح لك كمان واحدة، واحكي بسم الله لما تاكل يا تيتا. بسم الله. طلع زينة كيف اكلتها؟ كنان بتحب تيتا؟ احكي للمتابعين بحب تيتا. خلاص عند البطون ايش؟ تذهب العقول. بطل يجمع. كنان بتحب تيتا يا روحي؟ ليه مخبية واحدة انت يا زينة؟ طلعي الواحدة. مخبية واحدة، وينها؟ واحدة. بقول لي هاتي واحدة. هاتي واحدة. خلص بده واحدة جديدة. خذ يا تيتا، خلص خذ. هاي هاي ماما، هاي خذ. افتح لك اياها. يلا اعمل هيك. like like، يلا اعمل like. لا. يلا كمان. لما يشوف حاجة قدامه بصير يعمل كل اشي. صلاة النبي، الولد سنتين لكن ما شاء الله عليه عقله فتح وبفهم كل حاجة يا جماعة. ذكي ذكي ذكي. طبعا بحب ايش ان سمعت على شعر البنات، الغريبة، اي بياع بعبر من الشارع حلب. لازم يوقفه. ايش بتكون لتاع الحلب؟ ايش بتحكي لتاع الحلب؟ وقف ولا لا؟ طب وشعر البنات، لما تسمع شعر البنات ايش وقف. وايش كمان؟ بنات. وتاع سلامات. والبسكوت، لما تسمع واحد ببيع بسكوت ايش بتحكي له؟ okay. كل هذا بده ميزانية يا جماعة لحال، ما فيش الصغير بفهمش فيه ولا ما فيش، صح ولا لا يا كنان؟ كنان صح ولا لا؟ لا. لا بحكي لك. وزينة طبعا رايحة معاه في المرقة. ايش ما كنان بياكل زينة لازم تاكل، واذا اذا زينة بدها تروح تشتري لكنان لازم زينة تسمسر وتشتري إلها. صح يا كنكونة؟ صح يا تيتا؟ اكيد مش فاضيلكم طبعا بياكل. سؤال. هي زكفولو اكلها. زقف زقف. غني يا كنان سمر سميرة، يلا غني. يلا غني لهم. لا اصبري، سمر على الارض بقول لك لعبة على طب الأرض. لا بلا بلاش غني جنة، بلاش هذيك يوم تاني بنعملهم اياها. جنة. جنة. تسلم يا وطننا، يلا. حيا حبايب يا ابو قليب الطيب. يلا احكي جنة جنة. يلا احكي مطرة يا مطرة روحي يا مطرة، يلا احكي هذه الأغنية، يلا مطرة غني مطرة. لا غني جنة للمتابعين، يلا احكي جنة، احكي جنة يلا عشان اعطيك شيكل يا كنان، يلا. ايوه خبأ. يلا عشان اعطيك شيكل يا تيتا. جنة، يلا غني جنة. يلا عشان اعطيك شيكل. يلا احكي جنة، احكي جنة عشان. ايش مالك يا تيتا؟ زعلت. ومين اكلها تو جبنة؟ لا. مين اكل جبنة؟ كيف جوعت؟ حلاوة. حلاوة، خلصت الحلاوة يا تيتا. خلصت؟ يا روحي. وهيك الفيديو بكون خلص. طبعا هذا الفيديو من حد ما صحيت من الصبح عملته وصورته. اللي حابب يساعدنا يتواصل معي على الخاص، واشتركوا في القناة وحطوا لي like كبير يا جماعة عشان القناة تتفاعل. طبعا القناة أنا باخدش منها ولا حاجة لأن القناة مش مفعلة، في مشاكل في اليوتيوب، وهذا مصدر إلي يعني إن شاء الله. بحبكم كتير. أم يزن من غزة، وحطوا like كبير لزينة ولكنان، وإن شاء الله حعمل فيديوهات. طبعا أنا إلي يومين ما عملتش فيديوهات يا جماعة زي ما انتم عارفين، قلت أبصر وين أم يزن، والله كنت تعبانة شوية، وإن شاء الله.